الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. حديثنا عن خير الشهور، الشهر الذي ذكر اسمه في القرآن الكريم، وهو شهر الصوم، وهو شهر نزول القرآن الكريم، وهو شهر الصبر، وهو شهر المواساة، وهو شهر ليلة القدر، وهو الشهر الذي تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين. حديثنا عن شهر رمضان، والفضيلة الأولى في فضائل شهر رمضان هو أنه ذكر اسمه في القرآن الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والشهر الذي يذكر اسمه في القرآن الكريم هذا يكون له مميزات وخصائص. الميزة الأولى هو أنه يضمن بقاء الذكر إلى يوم القيامة، والثانية هو أنه متعبد بحروفه، لأن القرآن الكريم إذا قصد الإنسان تلاوته له بكل حرف 10 حسنات. والفضيلة الثانية من فضائل شهر رمضان هو أنه أنزل فيه القرآن الكريم، ولا شك أن القرآن الكريم هو الفرقان بين الحق والباطل، هو صراط الله المستقيم، وهو حبل الله المتين، وهو منحة إلهية من الله عز وجل. وهناك صلة وثيقة بين الصيام وبين نزول القرآن، فالصيام يهيئ الإنسان إلى استقبال المنح الإلهية، فالقرآن روح، والصيام حتى يتهيأ الإنسان لاستقبال الروح لا بد أن يتخلى عن عوائق المادية وعوائق الجسد، فيصير أقرب إلى الروحية. فإذا صار الإنسان أقرب إلى الروحية أصبح مستعدا لاستقبال الروح، وهو القرآن الكريم. والقرآن الكريم هو كما ذكرنا حبل الله المتين الذي على الإنسان أن يستغل هذا الشهر الكريم في تلاوته وفي ترتيله والانتفاع بما فيه من الأوامر والنواهي. الفضيلة الثانية وهو أن رمضان هو شهر الصيام، والصيام ركن من أركان الإسلام، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان. فصوم رمضان هو الركن الرابع من أركان الإسلام، والله عز وجل يختار لكل ركن ولكل فريضة الوقت المناسب من أجل تحصيل الغاية المرجوة من هذه الفريضة، فرمضان هو الوقت المناسب لهذا الشهر ولهذا الركن الرابع من أركان الإسلام. والفضيلة الرابعة هو أن رمضان هو شهر المواساة، والمواساة تكون بالقليل والكثير، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في هذه المواساة أن من يفطر في هذا الشهر الكريم مسلما أو صائما فإنه يكون له مثل أجر الصائم، ولا ينقص ذلك من أجر الصائم شيئا. والنبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يقول ذلك ضمن لكل من يريد أن يؤدي هذه الفريضة وهذه الطاعة أن يضمن له زيادة الرزق والبركة في رزقه. فقال صلى الله عليه وسلم عن شهر رمضان: هو شهر يزاد فيه رزق المؤمن، فالذي يريد أن يؤدي فيه هذه الطاعة فلا يخاف من نقص رزقه، بل عليه أن يؤمن بأن هذا الشهر هو شهر بركة وزيادة في الرزق. والنبي صلى الله عليه وسلم وعد هذا الوعد العظيم لمن يؤدي هذه الطاعة، وهو أن يناله مثل ثواب الصائم بدون أن ينقص من أجر الصائم شيء. والصحابة رضي الله عنهم كانوا أحرص الناس على تنفيذ أوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلذلك سألوا النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا له: يا رسول الله،
ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم، فجاء التيسير من رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الإسلام هو دين اليسر والتيسير، فقال صلى الله عليه وسلم: ولو على مزقة لبن أو شق تمرة، يعني إذا كان الإنسان لا يملك إلا هذا الشيء البسيط ولا يملك إلا تمرة واحدة، فعليه أن يشق هذه التمرة ويعطي نصفها للصائم ونصفها له. إذن هذه أشياء بسيطة على الإنسان أن يحرص عليها. كان النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر الكريم أجود الناس، كما يذكر لنا سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه في الحديث الشريف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل عليه السلام فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. هذا الكرم والجود والعطاء من رسول الله صلى الله عليه وسلم صادف عدة أمور. صادف بركة الوقت وأنه شهر رمضان، وأيضا صادف مجالسة الصالحين لأنه كان مع جبريل عليه السلام، وأيضا صادف العمل الصالح وهو مدارسة القرآن، وأيضا شارف بعد ذلك كله أو صادف بعد ذلك كله شرف المنفق وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأصبح جوده صلى الله عليه وسلم كالريح المرسلة بالخير يعم نفعها جميع الناس. شهر رمضان أيضا هو شهر الذي يشتمل على ليلة واحدة هي خير من 1000 شهر، وهي ليلة القدر. يقول الله سبحانه وتعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. ولا شك أن الشهر الذي يشتمل على ليلة واحدة وهي خير من 1000 شهر هو أفضل الشهور وأعظمها. شهر رمضان أيضا هو الشهر الذي تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين. وهذا المعنى قد حمله بعض العلماء على الحقيقة بأن أبواب الجنة تفتح وأبواب النار تغلق وتصفد الشياطين، وذلك على الحقيقة علامة على دخول هذا الشهر عند الملائكة وعند الناس حتى يجتهدوا في العبادة. وبعض العلماء أيضا حملوا هذا الكلام على معناه المجازي، وهو أن الله سبحانه وتعالى بالإشارة إلى هذا الأمر وهو تفتح أبواب الجنة يشير إلى كثرة الثواب وكثرة الطاعات، وبتغليق أبواب النار أن العفو والصفح والمغفرة من الله سبحانه وتعالى في هذا الشهر عظيمة. وأيضا تسلسل الشياطين وتغلل الشياطين هذا يشير إلى أن الغواية وأسباب الغواية في هذا الشهر قليلة. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا بركة هذا الشهر وخيره وبره، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.